طبعا الاعلام المدجن قال لك الفندق والعاصمه الاداريه اكبر انجاز لمصر. انجاز كبير ضخم. رغم انه بحسب اللواء احمد زكي عابدين رئيس مجلس اداره شركه العاصمه الاداريه الجديده قال لك العاصمه لم ينفذ منها غير 15 ل 20%. ده هو اللي بيقول. المرحله الاولى واللي تكلفه 200 مليار جنيه من خزينه الدوله حسب كلام نائب وزير الاسكان. سنتين ما كانش موجود. انا بتكلم والصوره بتتكلم. وحياة الغاليين عندكم حد كان متخيل حجم الانجاز بالشكل ده؟ قد مؤتمر الشباب المؤتمر السابع في فندق الماسة اللي موجود في العاصمة، ده جزء من الحاجات اللي اتعملت. هو احنا مش من حقنا نحلم ولا ايه؟ الفندق ده فخم جدا. احنا رحناه من سنة تقريبا او 7-8 شهور. رحنا الفندق ده، فندق فخم جدا. ولن تتوقف الانجازات عند العاصمه الاداريه الجديده. القاعات اللي اتعمل فيها اكتر من قاعة، شفناهم من امبارح لحد النهارده داخل الفندق. العاصمة الإدارية الجديدة مشروع بيبنى بأيدي مصرية 100%. بينك وبين نفسك كده، انت كنت متخيلها كده؟ لا ما كنتش متخيلها كده. الفنانين والنجوم حضروا حفل افتتاح الماسة، حفل ضخم اتكلف عشرات الملايين من الجنيهات. ليلة كانت من 1000 ليلة وليلة. وزراء ونجوم في حفل افتتاح الماسة كابيتال بالعاصمة الإدارية الجديدة. الجسمي يشعل الحفل ببشرة خير. تامر حسني يلهب الحماس بنا مصري. ونانسي عجرم تتألق بإطلالة ساحرة وتوجه رسالة للمواطنين. محمود السيسي بادئها من فوق قوي، من فوق قوي قوي. وحضر الحفل عدد من نجوم حفل الافتتاح ومنهم ماجد المصري، عمرو مصطفى، لطيفة، فيفي عبده، يسرى. هات لي مكالمة يسرى يا ترى جات لها فاكر يسرى ايام المقدم اشرف، النقيب اشرف. اصاله وزوجها المخرج طارق العريان، ليلى علوي ونجلها، رجاء الجداوي، فادي عبد الغني، طارق علام، سناء منصور، لميس الحديدي، الكاتبه الصحفيه منى رجب. مطربو الحفل حسين الجسمي، بشرة خير، بحبك وحشتيني، نانسي عجرم، اطلاله ساحره، نجم تامر حسني. نانسي عجرم بثت مقطع فيديو قصير عبر حسابها على موقع الصور عقب وصولها فندق الماسة بالعاصمة الإدارية الجديد. بالله عليك، بالعقل بالعقل بالعقل. فندق في قلب الصحراء، في قلب الصحراء. يعني انت النهارده بتعمل الفندق ده اساسا. العاصمة الإدارية دي أهم حاجة لمصر، ومصر كانت محتاجة عاصمة إدارية دي بتاعت الشعب وكده. ها؟ الفندق ده مين يروح يسكن فيه؟ مين يروح يسكن فيه لمدة 4-5 سنين؟ مين هيروح يسكن في العاصمة الإدارية الجديدة؟ فندق الماسة إن شاء الله معمول بلبنة ذهب ولبن فضة. طوبة ذهب وطوبة فضة. مين يروح يسكن فيه؟ قال لك يسرى حضرت الافتتاح. فاكرين يسرى؟ أهلا بحضرتك. بقول لحضرتك إحنا كنا عاملين مداخلات للإعلاميين بخصوص الموضوع. أنا دلوقتي في دبي، وأنا دلوقتي أستاذ أشرف، أنا دلوقتي في دبي ومش مش هينفع أسمعك لأني هكون على الهوا، فمش هينفع أسمع كلمة ولا أقدر أتكلم لأني أنا قاعد دلوقتي في دبي في المهرجان. مهرجان فني يعني؟ ممكن نعمل. أيوه يعني مش هيبقى في كلام عن موضوع القدس، موضوع القدس عاصمة إسرائيل يعني. مش هيبقى في كلام بخصوص الموضوع ده نهائي؟ كده ولا متأجل الإخطار فيها زي ما بيتقال؟ لا، هو الموضوع إن ترامب أعلن فعلا رسميا الموضوع يعني. فأنا كنت عايز أقول لك بس خطوط عريضة التوجه الدولة المصرية فيها يعني. بحيث حضرتك أنا مش عارفة أسمعك كويس. يا ريت تكلمني بكرة النهار، أبقى شاكرة أفضلك علشان نتكلم براحتنا ونشوف. طيب بص يا فندم، عشان انتوا لو اي حد سأل حضرتك في تصريح ما يكونش مخالف عن توجهنا. لا طبعا. فانا بس ايوه الله ينور عليكي. التوجه بتاعنا هو احنا هنستنكر زي ما الجميع بيستنكر موضوع ان القدس تكون عاصمه لاسرائيل، تمام؟ احنا كلنا مستنكرين. لكن ده المهم اللي جاي بقى.
احنا بنستنكر، انما في الاصل ان ده سيصبح امر واقع مش هنقدر نعمل قدامه اي حاجه. لذلك احنا القضيه الاساسيه هي انهاء معاناه الشعب الفلسطيني بشكل كامل، وده كان المتفق عليه هو اللي بيتم الان. بص انا مش هينفع اسمعك دلوقتي، بس محدش هيسالني وهرفض ان انا اتكلم فيها وهقول ان احنا بنستنكر ده. واديني فرصه انك تتصل بيا بليز بكره واعمل حسابك فرق التوقيت هنا ساعتين بعديكوا. تمام. الو ماشي يا فنانه، حاضر. قول لي كل التفاصيل، عايز تبعت لي على الواتساب ابعت لي. لا احنا بنفضل الكلام المباشر افضل. طب شكرا ميرسي. تمام يا فنانه، بالتوفيق. والسلام. اوكي. توفيق، الف مبروك. دي القصور بتاعت السيسي اللي بيقول لك ابني قصور براحتي، فيها ايه؟ طيب قصور رئاسيه. امال ايه؟ انا عامل قصور رئاسيه وهعمل. هي ليا؟ انا بعمل دوله جديده. هو انتوا فاكرين لما تتكلموا بالباطل هتخوفوني ولا ايه؟ لا، انا اعمل واعمل. وماسه والماظه براحتي. مصر دي بتاعتي انا، يبني قصور براحته. طب المدارس في مصر بتعاني، الاطفال مش لاقيين مكان في المدارس، وتكدس الفصول وصل لمرحله تاريخيه غير مسبوقه. مش مهم.